السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي ديال غدا لاندي لو 18 اكتوبر 2021. كونوا لي 3 زون في كلير فونتان 2400 متر. دونك 2400 متر في كلير فونتان. قبل ما نبداو هاد الكينتي ديال غدا بغيت نبارطاجي معكم واحد الكومونتير ديال البارح. خويا امين قناوه، سير شوف لك شي قناوه ولا عيساوه. نضحك معاك اخويا امين، كاع ما يبقى فيك الحال. دونك صيفطتي لي كومونتير في شاف ما لعبتيش دوز غدا 100%، ها هو ما بقاش 1%. انا جاوبتك علاش، على باسكي خليتو لعبو انت يعني عيق، راني ما غاديش نلعبو. دونك بالنسبه انا العود ديالي اللي كان غانيو هو هذا 14، ها هو في لابلاص دار تيفيا 61 درهم. دونك وفلاقان دار 16.10 تقريبا، كتعطيك 19,000 فرانك وشي حاجة، قول 20,000 فرانك. دونك توجور 14 في الراس، حنا كانت عندنا 14 7 1 11، درنا لها اكس توتال الجروب اونلي كينتي فيب، ما ساعدناش لحد فيها. وبالنسبه للناس اللي لعبوا طويل، عندنا الكينتي في 8 طوال، دخلنا العشرة ودخلنا الجوج، صبحنا قاتلين 6 9 اللي كانت متقل علينا. دونك كينتي مشى لينا لوردر، يعني جبدنا الغانيو. كاين الدراري اللي دويت معاهم البارح عليه، كاين شي وحدين لعبوه دي فوا غانيو ودي فوا بلاصي بصحة وهنيئا لهم 2600 درهم، يعني بين دي فوا غانيو ودي فوا بلاصي عاود واحد. حيت دوا معايا قلت لهم 100% غادي يربح. اللي دوا معايا البارح بالليل كلشي اللي زعما صحابي قراب ليا والدراري ديال الجروب كلهم خداو 14 فلاقان بوحدو، و 14 اكس مع 7 والواحد والحداش غانيو وبلاصي تا هي توراك تا هي ملعوبة عندي في الجروب بالنسبة للناس اللي كيلعبوا البريزاس. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي عندنا بالغرض سي برانس دو Montfort, l'entraîneur Prodome, le jockey c'est Hardwin, premier, septième, huitième, dixième et troisième في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى هنا ضارب 7 و9 و15. مي غدا زايدين عليه واحد 3 كيلو وعاود ديال 3 زون، واش يكونفيرمي بها واش ما كونفيرميس ما تقدرش تجي وتقتلو اوتوماتيكمون. غنلعبو هنا ك اوتسايدر باقين في الان. Et on continue avec le numéro 2, c'est Bella Ciao, ايكون طالياني هاد. Donc l'entraîneur Jean-Claude Roger, le jockey Demero, premier, deuxième, quatrième et deuxième، ما كيخسرش، كيبقى غالب 13. بالنسبة ليا هاد الجوج غدا غنلعبو هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 3, c'est Kergrist, l'entraîneur de Mondzey, le jockey Gavilan. Donc premier, premier, troisième, deuxième, septième في لا ميزيك نتاعو. 3 كيبقى غالب 5. دونك على حساب براني غادي ناخدو لكم غدا هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Ri de Erlandi, l'entraîneur Pontal, le jockey Gouéchillon, premier, sixième et premier في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى خاسر مع 13 automatiquement غنقتلو. Et on continue avec le numéro 5, c'est Paper Trophy, l'entraîneur Avia Lopez, le jockey c'est Mendizabal, premier, deuxième, septième, troisième, premier et cinquième. Donc pour moi 5 كيبقى خاسر مع 3. وعلى حساب بجوج بهم برانيين، 3 خديتو كطوكار و5 غناخدو هنا في اتونسيون. اللي عنده شي عاود غدا يلعبو، حنا غدا راه احسن لعبه دوبل اكس وغنزيدو هادشي اللي كاين. عاوتاني نستمرو نشوفو شكون هو الغانيون ونزيدو معاه لعبو دوبل اكس. دونك on continue avec le numéro 6, c'est Sandstorm, l'entraîneur Smaga, le jockey Benoît,
برومي نافيام تروازيام في لا ميزيك نتاع هاد السيس. دونك سيس كيبقى خاسر مع الأونز. أونز بالنسبة ليا غدا ضعيف، مي خاسر معاه في 1600 متر و 2400 لقيتو كيديرها مزيان. اوتوماتيكمون هاد السيس غناخدو هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 7, c'est High Lady, l'entraîneur Jean-Philippe Desbois, le jockey c'est Gérard Moussi, la corde 9, femelle de 3 ans, 4e, 2e, 9e, 5e, 3e, 6e et 5e. Donc كيبقى خاسر مع 14 و 1 و 12 ورابح 12 و 11 مالغري الخسارة ديالو غنحطو لكم غدا هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 8, c'est Galima, l'entraîneur Lafont Paris, le jockey Pisley, 4e, premier, 2e, la corde 4 غدا عند الفيميل. دونك ال 8 كيبقى رابح 14 و 16 يعني جاي كبوحدو. اوتوماتيكمون غادي نلعب ال 8 هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 9, c'est Magic Driver. L'entraîneur c'est le Drain Doulouse. Le jockey c'est Claudic. La corde 16, 13e, premier, 4e, 5e et 4e في la musique نتاع 9. كيبقى خاسر مع 1 و 7. Automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 10, c'est Sauté Vaste, l'entraîneur des courses, le jockey le maître, premier, 3e في la musique نتاعو. تبقى عندو لاكور 13 او براني. دونك غادي نلعبو غدا كطوكار على حساب l'entraîneur ديالو. Et on continue avec le numéro 11, c'est Kaiser, l'entraîneur Shergan, le jockey Morzabi, 8e, 11e, premier, 2e et 7e. Donc pour moi 11 كيبقى خاسر مع 7 14 12 وغالب 6 في 1700 كما قلت لكم. Donc automatiquement غنقتلو c'est mort. Et on continue avec le numéro 12, c'est American Park, l'entraîneur Chappé, le jockey c'est Stéphane Pasky, la corde 3, 3e, 2e, premier, 4e, premier. Donc فينا كمول باسكي اللي دويت عليه البارح غدا عاد يقدر يكون. دونك 12 كيبقى خاسر مع 7 وغالب ال 11 و 7 و 14. اوتوماتيكمون بور موا غنلعبو هنا كبرومي اوتسايدر، مبقاتش بلاصه هنا. دونك 12 هنا او هنا كفافوري غدا. Et on continue avec le numéro 13 والفهم يفهم اللي كيسمع الفيديو راه يفهم. On continue avec le numéro 13, c'est Temp Fantastique, l'entraîneur Pontal, le jockey c'est Madmitz, femelle de 3 ans, la corde 12, 7e, 4e, 5e, 4e, 5e, premier et 2e. Pour moi 13 كيبقى خاسر مع 2 وغالب ال 4. خصني نعرف هذيك الخسرة اللي خسر فيها شحال بلاصة معاه. جا بعيد عليه 6e، مي كانوا قد في البوا. غالبوتا بيلا كانتو. خصني نشوف دابا نزيدو نشوف. دونك بيلا كانتو هو الجوج وغالبو عاود خر ما انتبهتش ليه، هو غالب الكات. دونك هذاك الكات بالنسبة ليا ضعيف. هاد 13 خاسر مع بيلا كانتو بلو ميم بوا. دونك غدا بيلا كانتو غيعطي 4 كيلو اونس ديال الثقل. كيبقى هاد بونطال جايب مجموعة د الخيول، غناخد ليه هاد 13 كا اتونسيون. هنايا غدا لا كورس تري اوفيرت الاخوان كما كنشوفو هنايا بين فافوري اوتسايدر توكاري اتونسيون. كورسة صعيبة بزاف. Et on continue avec le numéro 14, c'est Monwolf, l'entraîneur Bachilo, le jockey c'est Watel, 6e, 7e, premier, 5e, 2e, 3e et 4e. Donc pour moi le 14 كيبقى خاسر مع 8 12 جايبه لالين وغالب ال 4 و 7 و ال 11. دونك كاينه بلاصتو وغادي ناخدو هنا كاوتسايدر. بزاف نوامر يتلعبو غدا، انا باقي معكم في الفيديو دونك باش نعزلو منه. Et on continue avec le numéro 15, c'est
Gauguin, l'entraîneur Bolakmel, le jockey Chemno, premier, deuxième, huitième, sixième, premier. دونك كتبقى لازم دير منه حيطة وحذر مالغري خاسر مع ان غدا ثقيل، وهو غادي ب54 كيلو اونص ديال الثقل. هنا كنلاصق عليه عطيه نص كيلو، غدا عطيه كيلوات هما. دونك الكنز بالنسبة لي غنحطو هنا كطوكار. عاد غادي نعزل دابا هكا غادي وكنفهمو الكورسة. مي ديرني مينيت هي 3-4 الصباح عاد كنساليو الخدمة لي كتلعب الدراري ديال الجروب. دونك on continue terminer avec le numéro 16 c'est Eris Clash, l'entraîneur Roger, le jockey c'est Paco Mel. السوسيون مجرى بريمي كاتريام دوزيام و سانكيام. دونك خديت عاود ديال روجي، وهاد الويت هاد الساز غنقول لكم خاسر مع الويت تا هو اتونسيون منه، يعني اللي غيدير لاباز من الاحسن يختي هاد النومرات كلهم اللي كنشوفو هنايا. 3 مثلا خديتي 4 في لاباز شحال تخرج لك من اللعبة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اللعبات. وبالنسبة للطاويل انا غنحاول نعزل لكم هنايا خلاصة القول، وغادي نديرها ك جو اونلي كينتي. دونك بالنسبة ليا غدا غادي نبداو بالجوج هو الاول ديال روجي، لان جايب الجوج و 16 الجوج يتحط هنا. غادي نفوت هاد البرانيين كورسة كما قلت لكم صعيبة، وغادي ناخد هاد 6 ديال واتيل، وغادي ناخد 7. دونك الويت 9 غناخد هاد 10 هذا تا هو كعود براني، وغناخد 12 هنا باسكي، وغادي نزيدكم 2 4 6 تما خدينا هاد العودان. غنزيدكم هاد 14 وهاد 15 هنايا، وكعود تاسع هو هاد البراني هاد غافيلون اللي هو 3. دونك هنا 9 نويمرات مزيانين. مي كما قلت لكم الدار على كورس تري اوفيرت، كما كتشوفوا الفوق راه خرجوا لنا مجموعه ديال الخيول كلها مزيانه. حنا عزلنا منهم هاد 9 بالنسبه للفيديو، نقدروا نزيدو نصفيو منهم غدا، نقدروا نزيدو شي حاجه من هنا الا بانت لينا صحيحه بعد الدراسات والقرايه بزاف. لما بانتش لينا غنخلي ناخدو غير من هنا. دونك ما بقى ليا ما نقول لكم، غير كان معكم جروب اونلي كين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها وفعل الجرس. الله يعاونكم الاخوان.